Nous sommes le 29 février 2020. Voilà, aussi. هاد لي بيتينيا غير ديال أكتوبر زرعتهم، زرعت الزريعة هما نايضين. وي أنا دارو ديجا لا فلور، وكاين شي بعضين غادي ينوضو يدير لا فلور. بلوس هانتا كتشوفو لي جاسانت كينوضو، هما لي بيتينيا كينوضو في لي بو. زيادة على هذا لي زاروم كومونس ا فلورير سون تري جولي. سي اون بلونت فيفاس كنسميوها حنا بالدارجة البوق. فوالا إلي جولي، كاينين بارتو دون لو جاردان. سا دون ان ديكور اكستراوردينير. une touffe ديال البومبو. Il complète le décor. Plus le citronnier تبارك الله والد بزاف تبارك الله. حيدنا منه شي قنطر ومازال لاصق. ان سول سيترونيي تبارك الله. شوف من تحت تبارك الله. اكستراوردينير. سيتروني بلدي، وحده دارت نص كيلو تبارك الله. سي لا بروميير فوا اللي شفت واحد سيترونيه دارت نص كيلو. سبحانك يا جليل. هادو لي جاسانت درتهم في موا دو اكتوبر، هما بصيلات. وابري 3 موا ايفيرني تحت في وقت الشتاء. هنا دابا هما كينوضو اون ميلونج مع لو موفليي. هو الموفليي كاين اللي دار لا فلور. ها لي جاسانت اورانج فيولي. لو موفليي كنقولوا له بالفرنساويه غول دو لو. اون ميلونج نيت مع لي نارسيس مازال ما داروش لا فلور. اذا دون ان جاردان ملتي كولور. مفلية هذا لي جون، والاخر الي روج بلون في الاكستيريور وروج من الداخل. وكاين دي بتي مازال ما داروا، غادي هما دايرين لي بوطون. وهما عاود ها لي بيتينيا. دايور لي بيتينيا كاين تحتهم لي نارسيس، لي توت سورت دو بولب غادي ينوضوا معاهم. هما بحال هما وحده جوجات. الاخرى راه كلهم سميتو غادي ينوضوا وغادي يديروا ان طابلو دو توت كولور. كاين ديجا وحده راه باينه فيها الى روج. ها هي كاين لاش كنقولوا حنا الجمره، وما ليش سوسي بالفرنساويه. اون بليس دو سا كاين دي بو فيهم الجيرانيوم. كاين لي بو سو جيرانيوم. كاين لو روج، كاين لو بلون. بيانطو غادي يفتح لو روز. وكلشي في هاد في جاردينيير. هما دي دون زان بو. درت هادوك هما غادي يديروا لا فلور. دي بولب غادي يديروا لا فلور. هما هادي سون روج. كاينين 4 هنا. الانتيريور كاين دي نارسيس. هنا سون دي بولب دو فريزيا كولور جون. كاين روج، كاين جون، كاين بلونش. ودرتهم في لي بو. راه وريت لكم ديك الساعه فاش درتهم في لي بو. علاش جي اجوتي واحد اخر باش يعطيوني 15 سنتيمتر دو بروفوندور. وهما دايرين دي كولور جون، دايرين بحال لي نارسيس. سون تري جولي. و tout autour les pétunias باش يديروا ان جولي طابلو.
دونك تفنن في هذا الشيء سي دوموندي. وهنا ان بو طابلو دو سوسي تري جولي، لي سوسي جيونت تبارك الله. كاين هادو سون دي فيهم، هادو سون دي نوارا روز وكاين جون، فيها دو كولور جون اي روز. وي تري جولي كوم فلور، كتحل بالنهار كامل والليل كتسد. دونك صافي ان تري بو طابلو. ها هي لا جون، لي سوسي جون ها هما. خليتهم، ما بغيتش نقطع هادوك باش يديروا لي لاكرين، باش نعاود نكثرهم. وهنا سي لو دو بويت بيانتو يفا فلورير، هو كيدير لي بوطون. ها سي اون بلانت فيفاس اكستراوردينير. اي بون لو جاردان il commence à se réveiller، غادي يبدا توجور دي بوكي ديال الجمرة. هادي الجمرة موين ماشي جيونت، ولكن سي اكستراوردينير. فيها حتى هي لو جون الاورانج. هنا كيما قلت لكم لي زاغوم il commence à fleurir. Donc prochaine fois، la prochaine saison inchallah غادي يكون لو بيي ديال هذا او بيي دو سو مور غادي يكون كله دي زاروم بروميير بلان، ولي زوتر بلونت اللي غادي يكونوا شويه قل، بحال اون فوتو ديال فوتبولور الطوال اللور والوسطانيين الوسط والصغار القدام. دونك كما قلت لكم قبيله هذا سي لي سوسي جيونت، هما فيهم لي جون. حنا ميلونجي لي جون وسميتو البرتقاليات. هنا سي ان طابي ديال لو دو بويت، حيت يدير لا فلور غادي يبان لكم اكستراوردينير. سي توجور ان بلانت فيفاس. كاين هنا عاود اون ميلونج افيك الجمرة دي سوسي. بون نخليكم الى حلقة اخرى، وكان هذه لا فيديو تو لي موردو دو لا ناتور اينما وجدوا. السلام عليكم ورحمة الله.